ما فرجيتي لمدام رولا، ما فرجيتي لحدا، كل شيء بنزل لتحت، قولي لهم شوفوا شو انا بس بدي فوت اقول لهم بدها كريم لاجريها هيك يعني حرام مقشبين. شو شو مددوا لك انت بعد جمعة؟ تانيا بس مش حتى اطلب شيء انا ما فيني افسر لهم عنه، لو انا بني شيء، لو انا بفهم شو هيدا بقول لهم انه صرنا طالبين 100 مرة كريم من هون ما عم بيجيبوا لنا، من هونيك بيجيبوا لنا. ما فرجيهم تيعرفوا شو هن مش هيك. انا جلدتي sensible. طيب جلدتك sensible فرجيهم اياها، ما عم تنزل 3 ايام لتحت.